سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جمعة مباركة للجميع. انا هنايا جبت لكم اليوم نديرو les fonds de tarte بكريمة ولا اروع. واش فيهم الوصفة؟ فيها 125 غرام مارغرين، حبة بيض، زوج مغارف كبار تاع الزيت sans goût، قريصة تاع الملح، la vanille اذا عندكم، وعلى راس المغرف تاع قهوة خميرة الحلوى، والفرينة على حسب الحاجة. انا اللي ما داتليش كيسان تاع فرينة، ديت 125 غرام مارغرين طرية، زيت حبة بيض، وزيت جوج مغارف كبار تاع زيت sans goût. هذا واش فيها الوصفة. إذا حبيتو تضعفوا المقادير ضعفوا المقادير. la margarine ما ديروهاش هذه البنات في الفريجيدير. انا malgré مانيش دايرتها في الفريجيدير، بصح تلفو بارد العال هكذاك وراهي شاده روحها مليح، مع نص كاس تاع سكر glacé ولا سكر ناعم. هنا البنات اللي ما عندهاش سكر glacé راهي تقول ما نقدرش ندير الوصفة هذه، لا لا، تقدري ديريها بسكر glacé، بسكر عادي، يعني سكر تقدري ديريها بسكر cristallisé، يعني السكر تاع القهوة، واش يجوكم مقرمشين. هنا نحاول نخلط بال fouet، ما حبش يتخلط لي، دوك نحي ال fouet نستعمل يديا. قلت لكم la margarine شغل لو بارد الحال راهي شاده روحها بزاف، malgré مانيش نديرها في فريجيدير. نعاود لكم المقادير: 125 غرام مارغرين، حبه بيض كاملة، جوج ملاعق كبار تاع زيت sans goût، ونص كاس تاع سكر glacé ولا سكر ناعم، تقدروا تعوضوه بالسكر cristallisé، قريصه تاع ملح، والخميرة الحلوى على راس المغرف تاع خميرة الحلوى، يعني تقريبا ربع صغير، والفرينة حتى تنطم العجينة. هذا واش فيها الوصفة. على بالي بلاكم ديروا تحضيرات رمضان، تقدروا تخدموهم وتخبيوهم في congélateur الفوق، وشنو حتى يبردوا مليح، وديروا تشدوا porte-manger تاعكم، يعني تروح لل congélateur. انا زدت هنايا نص مغرفه تاع قهوة خميره الحلوى، ديروا papier absorbant، ديروا les tartelettes تاعكم واحد 10، وتزيدوا papier absorbant من الفوق وتغلقوهم مليح وديروهم congélateur. Puisque علاش les mini tartelettes هادو يشدوا الوقت. زدت الكاس الثاني، انا دات لي جوج كيسان، نتوما تقدر ديرلكم جوج كيسان ونص، ثلاثة، حتى ثلاثة كيسان، تحصلوا على عجينة طرية. ما نعجنوش، نجمعو برك، هذا ما كان، نجمعو برك البنات، ونخلوها bien sûr ترتاح على الاقل نص ساعة فريجيدير. هذو كامل من اسرار نجاح عجينة تاع les mini tartelettes، باش ما تخلوهاش ترتاح ما حاش تمد لكم نتيجة مليحة. هي صح وصفة سهلة وفيها des astuces برك باش تنجح لكم. انا الكاس تاع فرينة هذاك الثاني درتو كامل، نتحصلوا على عجينة طرية، نغلفوها papier film، ولا المهم تكون حاجة نقية البنات، ماشي شرط لازم يكون papier film. انا ماشي من الناس اللي ما عنديش حاجة صافي ما نديرهاش، لا لا ما عنديش، نعاود نشوف البديل تاعها باش نخدمها. كيما les moules تاع les tartelettes ما عنديش، عندي les mini تاع les tartelettes هكا تاع الحلوى، les moules تاع الحلوى تاع صغار هكا، بصح ندير les tartelettes عادي، ماشي شرط لازم عندنا les moules تاع les tartelettes. ما حاجة نديرهم في مناسبة ولا ما علاباليش انا كيف، حنديرهم للدار عادي جدا. هنا العجينة تاعنا بعد ما جمعناها، العجينة تكون طرية. قلت لكم العجينة لازم ترتاح في الفريجيدير تحت على الاقل نص ساعة، نغلفوها مليح باش ما تدخلهاش الهواء. انا ما قلت لكم البنات، انا بعد ما ارتحت لي نجو نشكلوها البنات. انا هنايا تفاصيل المقطع تاع الكريمة. انا هنا اليوم حضرت crème pâtissière، واش فيها؟ جوج كيسان حليب، فيها جوج مغارف كبار bombé تاع la maïzena، السكر البنات ديت حوالي 3 مغارف، la vanille، ونخلطو بارد في بارد، ندفقو النار، ومن بعد نزيدو لها مغرفه تاع la مارغرين، نغطوها papier film ونديروها في الفريجيدير لتحتها. انا المقطع هذا تسوبريمينا، تعرفوا كامل تعرفوا la crème pâtissière. هنا دوكا نجو نشكلوهم، ماشي كيما بكري نفتحوا العجينة بالحلاله، انا نشدو شوية عجينه ونبداو نحلوها، نضغطو مليح باش دير la forme تاع الحبة، ونرقوهم au même temps، نحاول اما بلا ما نحب الموس، نحي غير بيديا، ونثقبوهم مليح في الاطراف وفي الوسط. وهنا لازم نديروهم ثاني في la congélateur الفوق على الاقل ساعة باش يرتاحوا لنا. اذا ما درتيهمش ساعة، هنا نضغطو مليح بالفرشيطه، نثقبو مليح. انا هام les moules خدمتهم les mini صغار هكا، نتوما اذا عندكم les moules تاع les tartelettes تخدموا بيهم عادي يعني. وانا عندي les moules هذو، عندي les moules هذو البنات، قلت لكم لازم يرتاحوا في congélateur على الاقل ساعة باش نطيبوهم. كي نطيبوهم من تحت bien sûr يحمروا لنا، نعاودو نشعلوهم من الفوق ونقصوا النار نخلوهم يحمروا. شوفوا انا les moules تاوعي ما دهنتهمش، راكم تشوفوا ما دهنتهمش ب la margarine، parce que علاش؟ انا طيبت فيهم شحال من خطره، ماشي خطره ماشي زوج. نتوما اذا شريتي moules جدد ولا عندك les moules تاوعك يلصقوا، دهنيهم بشوية مارغرين وزيدي لهم شوية فرينه، ماشي بزاف، المهم دهنيهم. انا les moules تاوعي ماشي اليوم برك اللي خدمت بيهم، على بالي بلي ما يلصقوش، صافي ما دهنتهمش. قلت لكم انا خدمت une crème pâtissière، تقدروا نتوما تخدموا une crème diplomate، يعني الكريمة اللي تحبوا. بصح معروفين بلي les mini tartelettes ولا les tartelettes en général نخدم لهم crème pâtissière. قلت لكم بلي هذا المقطع تسبريمالي، وقلت لكم بلي واش درت فيها: واش كيسان حليب، جوج مغارف كبار تاع مايزينا، 3 مغارف كبار تاع سكر الحلاوة تما تحكموا فيها، نخلطوا بارد في بارد وندوهم لل congé، ندير فوق النار، ومن بعد نجبدو كي تعقدنا خلاص نغطوها papier film ومن بعد نجبدو. هام les moules تاعنا نديروهم هنا في ال congélateur بعد ما طابولي bien sûr، بعد ما ارتاحوا ساعة في ال congélateur. طيبتهم، جبدتهم طيبتهم ساعه، ساعة ونص، سوايع تقدروا، يعني على حسب ما حبيتو نتوما. طيبهم من تحت. هنا la crème pâtissière هذيك انا هنا زدت لها عطر البرتقال، كنت فيها صوره bien sûr، تشد تبرد لكم تماما. هذه crème pâtissière. دوك نزيد لها 3 مغارف كبار تاع la chantilly، تقدروا تزيدوا لها كيما انا la crème chantilly غبرة، تقدروا تزيدوا ولا تحبوا تطلعوا la crème chantilly وحدها بكاس ما، بكاس شونتي، وتزيدوها لها، ولا ديروا كيما انا 3 مغارف كبار تاع la chantilly، تخرج لكم واحد الكريمه، واحد البنه، واحد الخفة ولا اروع. يعني les tartelettes فيهم شوية خطوات برك، هذا ما كان. sinon كي يكون عندك les menus تاع les fonds de tarte واجدين، يعني الكريمة سهله. يعني كاين كريمات بزاف، تقدري ديرها choco، تقدري ديرها vanille، تقدري ديرها fraise، كيما حبيتي. هنا نجيو نخلطوها بال batteur غير شويه، قسمه تخلط هذيك la chantilly مع la crème pâtissière ونستخدموها directement، parce que علاش؟ la crème pâtissière تاعنا كانت راهي باردة من قبل. هذه هي الوصفة تاع اليوم. ما تنساوني البنات بهذاك ال j'aime وال commentaire وال abonner ماشي abonné عندي وال partage bien sûr. وصفه سهلة معنا. هاي la crème تاعنا خرجت une crème ما شاء الله lisse بنينه. هاي نجيبو bien sûr les moules تاعنا يكونوا بردو. انا عندي هذه la poche، نديرو des rosaces. درت انايا هكا، درت لهم انصاص تاع التشينه، قطعه التشينه مع شوية رابيت شوية تشينه، درتها من الفوق، خاطر la crème pâtissière تاعي راهي بذوق البرتقال. نتوما الذوق اللي درتوه ديروه تزيين من الفوق. هذه هي الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. نقول لكم البنات الى الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرى. دوك تشوفوا راني نزين فيها، ما جبت هكذا تزيين بسيط جدا. تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم وجربوها بلا ما اذا جربتوها بعثوا لي التطبيق تاعكم باش نشوفوا. هاوليك يعني العجينة جات croustillante، جات بنينه وخفيفه، même la crème ثاني خرجت هايلة. هامليك. هذا.